سلام امهات، بزاف منكم اللي سولوني على الطريقة ديال المساج اللي كنديرو ملي كيكون عند الوليد ديالكم les gaz. قبل نبغي نذكركم بان les gaz يعني شي حاجة طبيعيه، لان المصرنات كيكونوا مازال ماشي matures، يعني ضروري ملي كيدخل لهم الحليب وداك الشيء ضروري كيكون les gaz، يعني واحد 3 شهور 4 شهور عادي. ولكن كاين طرق باش كنسولاجيو ال bébé، باش كنريحوه شي شويه، وهي اللي غندير معكم دابا. غير حاجة واحدة اخرى، غنعطيكم الاعراض ديال les marasmes، لان كاين البكا ديال ال bébé فيه بزاف ديال الانواع. البكا يعني الاعراض اللي باش تعرفي ان ولدك عنده les gaz، كاينين واحد الاعراض بحال كيجي واحد البكاء يعني مفاجئ ويعني بقوه، كيكون ناعس حتى كيغوت، الوجه ديالو كيولي احمر، كيبدا يدير واحد الحركات رجيلات كيبقى يثنيهم بحال هكا، ولا كيديهم لعند كيجرهم لعند كرشو، الكريشه ديالو كتكون منفوخه وناشفه شي شويه. donc هادو بعض الاعراض باش تعرف بان ولدك عنده المغص او les gaz، ما عندوش شي حاجة واحدة اخرى. دابا ندوزو للطريقة كيفاش غادي نديرو المساج. donc كتشعلي الكريشه ديال ال bébé ديالك. دابا في هذا البرد هذا تكون البيت مشدود وسخيخن، تسخني يديك شي شوية لان باش ما تضريش بالبرد. الزويته ديال اللوز ولا اي زيت طبيعية تكون عندكم كدهني بها يديك وكتعري الكريشه ديالو la couche لتحت بحال هكا، وكتبداي المساج غير بالهدوء غير بشويه، ماشي داكشي يعني agressif. donc كديري هكا يد مع يد واتجاه عقارب الساعة، بحال كنتبعوا داك المسرار الغليظ الاتجاه ديالو، هكا بشوية هكا بشوية هكا بشويه. يعني غديري واحد دقيقة ديال المساج بحال هكا. من بعد كتجي عاوتاني كديري بحال هكا، كتهبطي لتحت بحال كتحاولي تخرجي داك les gaz، كتتبعي المسار ديال المصران باش تخرجيهم له جهة المخرج ديالو. من بعد كديري هاد الحركات هكا، كنتمنى يكون هادشي واضح. من بعد ملي كتسالي كتجبدي الرجيلات ديال ال bébé وكديريه بحال هكا هكا واحد 3 ديال المرات لهاد الشيء جهة اليمين، عاوتاني كنرجعوا واحد 3 ديال المرات جهة اليسار بحال هكا. كون كان عندي زعما bébé يعني حقيقي كانت غتكون احسن، حيت تسمعوا بانه كي dégager les gaz. ملي كدير هاد هذا اكيد غادي dégager les gaz وكيرتاح وكيحس، وكتحسي بالطفل ديالك ولا بالرضيع ديالك يعني بدا كيرتاح. ولكن للاسف هنا في la clinique زعما ما كيجيش les gaz في داك اليومين الاولى، كتجي les gaz من ابتداء من النهار الثالث عاد كيبدا يحس ال bébé ب les gaz. donc هذه هي الطريقة، كنتمنى تكون واضحة، ولا ما كانتش واضحة جاوبوني في ال commentaire باش نحاول ندير فيديو يعني اوضح من هكا.